سلام، واش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم جيتكم بوصفه كروكي اللي كنت وعدتها بكم وشفتوها بها عفوا وشفتوها معايا في الفيديو اللي فات. ندخلوا دائما في الوصفة ومن بعد نهضروا مع بعضنا. عندنا كيله بيض، كيله سكر، وكيله ونص زيت، وعندنا la vanille. هنايا نروحو نخلطوا العظام مع السكر والزيت، نلوحوها بشوية. نجيبو هنا بوله تاع ال pétrin، ندير البيض ونزيد السكر اللي هي كيلة بيض وكيلة سكر. ندير رشه ملح، ونديرها في ال pétrin نخلطها مليح. غي قلت لكم يا البنات انا ال fouet تاعي راهو تكسر لي، خلطت به الغروبيه ذيك اللي نديرها سمن وسكر، خلطتها ما على باليش كيف حتى تكسر لي fouet في وسط الخليط. المهم راني نخدم بالكاع هذا، ما شاء الله يطلع البيض والسكر على الكيف. نخبط مليح كما قاعدين تشوفوا حتى يبيض الخليط كما قاعدين تشوفوا معايا. قولوا لي واش حوالكم. حبيت نشكركم بزاف على الفيديو اللي فات، كنتوا تفاعلتوا معايا بزاف، كان partage ما شاء الله. شكرا على اللي بارطاجات الفيديو تاعي، نقول لك شكرا ان شاء الله في ميزان حسناتك. حبيت ثاني نرحب بالمشتركات جدد، نقول لكم مرحبا بكم، ان شاء الله يعجبكم المحتوى ونكون على قدها. كما درتي لي اشتراك وعجبك المحتوى تاعي، ان شاء الله نقدم واش اللي عندي ونمد لكم واش اللي عندي، ونكون عند حسن ظنكم ان شاء الله. surtout المبتدئات، راني قاعدة يعني نخدم على المبتدئات خاصة. هنايا بعد ما يعني ضعف الحجم تاع الخليط نتاعي وبياض كما قاعدين تشوفوا، ندير الزيت نتاعي اللي هي كيله ونص. علاه ما درتش كيله بعد؟ على خطره الزيت كي ديري كيله شوية ما يجيكش، يجيك ماهوش هذوك الهشيش والبنين. درتو في ال porte-manger هذه نقدر اني نصب بشوية كما قاعدين تشوفوا. اللي عندها طاس ولا دير بيه وتغسلو مليح. انا درت porte-manger هذه ساعدتني، وهو يتخلط ويطلع بال pétrin وانايا نلوح في الزيت كما قاعدين تشوفوا. شكرا لكم بزاف بزاف، فرحتوني بالتعليقات وشجعتوني اني باش نكمل. نقول شكرا لكم بزاف. همسات اللي جاية في الفيديوهات الجايين ووصفات اللي فاتوا علينا واللي فوتهم عليكم عفوا في الفيديو اللي فات، كندير لكم كل وحده يعني في فيديو، وان شاء الله اي مبتدئة تقدر ديرهم. كملنا الزيت، نروحو نديرو عندنا زوز خميره تاع الحلوى اللي هي وزن 20 غرام، وعندنا الفارينه راني صيرتها زوز خطرات ودرت الغطا هذا باش ما تطيرش عليا الفارينه. انايا نحب نخدم كروكي، ما نشتيش نكره نخلطو بيدي، نعجز نولي نديرو في ال pétrin، وكما يوصل القوام هذا باش ما يوليليش يعني معجون ما يتعجنش، نولي نكمل شوية بيدي. ما نديرش الزيت في البلاوات البنات باش ما يتضاعفش الحجم نتاعو بزاف وما يسيحش، نديرو كيما قاعدين تشوفوا. ومن بعد ندير له العظمة. هنايا على بالكم راني درت معاه الخبز، عليها درت عظمه كامل، كون هو وحده ندير صفار، والبياض نلوحو في الخليط. ندهن كيما قاعدين تشوفوا بال pinceau، تحبي تدهني حتى بيدك عادي، المهم ديري يعني العظمة ولا البيض على يعني الكروكي تاعك كامل، ال boudin تاع الكروكي تاعك كامل. اعذروني على صوتي يا البنات، حالته ضربني الهواء ولا ما فهمتش، اعذروني على صوتي، وزدت ندير في المونتاج على الصباح. ما حطيت لكمش بالسبت، نحطو الصباح تاع السبت بالك يوصلكم العشية، على خاطر راني في دارنا وراني ندير المونتاج في دارنا. هنايا يا البنات نلوحو في ال cuisinière ونشعلو الفوق وما نقويش، نقص له، نديرو بالفرشيطه كيما تاع جداتنا زمان، وهو هاو قاعد يطيب يتحمر لي من التحت، نقص له خلاص ونشعلو من الفوق. بعد ما يخرج نخليه يدفى شوي ومن بعد نجي نقصو كيما قاعدين تشوفوا. اللي حابة تحمرو اللهم بارك، اللي ماهيش حابة تحمرو كيما انا خليه. انا شغل درتو لولادي يشربوا به الحليب صباح ولا عشية، يفطروا به، نكمل به السمانه هذه. هاكو على بالكم زدت جاية لدارنا جبت شوية اليوم ما حمرتوش. اللي حابة تحمرو تحمرو، جا ما شاء الله وهشيش يهبل. انا نموت على الحواشي هذا البنات. اللي حابته يقرمش تزيد ما تغطيش عليه، تخليه يقعد حتى 4 سوايع، يعني ماهوش مغطي، وديروا في حاجة مهويه. ان شاء الله تعجبكم الوصفة، ما تنسونيش بجام واشتراك وسلام.